اما اللي غادي الشهرة في التلفزيون عمرها قصير جدا. صافي اليوم كدوز، غدا تنساوك الناس، غدا تنساوك الناس. ما حسبنا الظهر يفجعنا حتى خرجت دموع صامتة بحرقة فراقك. عشت عزيزا ورحلت دون وداع، رحلت من بين أحضان الملايين، وتركتنا نصارع وحدنا أمواج المآسي وآلام الفراق. كالصاعقة نزل خبر رحيل الإعلامي المغربي صلاح الدين الغماري، الوجه البشوش ومقدم النشرات الإخبارية بالقناة الثانية. نوبة قلبية مفاجئة رحل على إثرها إلى زمن النائمين طويلا. نبأ وفاة صلاح الدين هز قلوبا أنهكتها الفواجع في عام استثنائي، عام الجائحة، الذي خطف منا أحباء وأقرباء كثر. الجسم الإعلامي المغربي يفقد رمزا من رموزه، شريط ذكريات اختزل مسيرة مليئة بالعطاء. رحمك الله يا صلاح الدين، أبدعت وأمتعت ورحلت قرير العين، لا تكفي ولا تشفي العبارات في ردائك. افتقدناك حقا، وستظل ذكراك محفورة في القلوب والوجدان. كل ما يسعنا فعله أن ندعو الله العلي القدير أن يلهم أهلك وذويك الصبر والسلوان. انتظرنا نشرة تقول فيها انتهت كورونا أخيرا، ولكنك رحلت ولم نسمع الخبر بلسانك. إن لله وإنا إليه راجعون. المسألة ديال الشهرة ما عمرها كانت تضرب لي في راسي. راه قلت لك 20 عام وانا تندير الاخبار كذلك، فبالتالي تنعرف شنو هي المسافة اللي خص تكون ما بين الشخص كشخص وما بين الشخصية التي يقدمها وما بين العمل اللي تيقوم به. هادو ثلاثة ديال الحوايج الواحد خصو يكون تيميز بيناتهم باش ما يكبرش عليه راسه ويحسبو راه تيدير شي حاجة خارقة للعادة ولا راه تيبان في التلفزيون عادي ومن بعد تتبان في التلفزيون. فانت صحفي، هادي صحفية، هادي صحفية. اما اللي غادي الشهرة في التلفزيون عمرها قصير جدا. صافي اليوم كدوز، غدا تنساوك.